السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى السلام. أهلا وسهلا ومرحبا متابعيني ومشتركيني الكرام. معكم مريم، قناة مريوم بحركاتها وتكاتها. فيديو النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن العجان سوني، من شركة سوني. إن شاء الله بإذن الله هنعرف بيتكون من إيه وإيه الملحقات اللي معاه والسرعات وكل حاجة، وإن شاء الله بإذن الله هنشوف كل ده في قلب الفيديو. يا رب الفيديو لو عجبكم متنسوش في اللايك الشير الاشتراك تفعيل زر الجرس ليصلكوا كل ما هو جديد. اسيب حضراتكم مع الفيديو واتمنى لكم مشاهدة ممتعة. آه، العجان عبارة عن بولة سعة 4 لتر، ومعاه 3 أسلحة اللي هو الخطاف والسلك، مضرب سلك، واللي هي الكف. ازاي نركب السلاح في المكان المخصص ليه؟ مبدئيا كده من هنا كده في اللي هما النقطتين او الفجوتين دول، تمام. وفي هنا بروز في العمود نفسه من هنا، في العمود نفسه من هنا في اللي هو الحته البارزه دي من الجنبين. وكمان هو هنا في علامه القفل ديت مفتوحه ومقفوله، تمام. انا كل اللي بعمله بدخله كده، بخلي اللي هي دي بتركب هنا في المكان ده كده، وبايدي من تحت من هنا برفعها كده لفوق وبلف. طب لو انا عايزه افكها تاني، يعني هي الفكره ان بتتركب كده، نضغط لفوق ونلف او نضغط لفوق وننزلها لتحت حسب السلاح اللي احنا عايزينه. ومن هنا البوله بتاعتنا في القاعده من هنا بنيجي نركبها. هي ليها 3 اماكن اللي هي دي كده، وفي هنا المنطقه دي بقعدها كده مظبوط، تمام، والفها. بقى انا كده قفلتها ان هي ما تطلعش من مكانها والعجين بتاعي شغال. ده بالنسبه للبوله. بالنسبه للملحقات بتاعته، الكف ده للزبده وللعجينه التارت والبسكوتات. الخطاف ده للعجاين البيتزا واي معجنات. والسلك ده للكريمه والبيض والسويس رول والعجائن اللي هي السهله البسيطه. سرعته 600 واط. البولة ساعتها زي ما قلنا 4 لتر، وهو 6 سرعات، وفي كمان سرعة متقطعة، تمام. وليه من تحت من هنا 4 أعداد من الكاوتش عشان يثبت في المكان اللي هنستعمله فيه وما يتحركش. وبالنسبة للجزئية دي خاصة بالسلك عشان يتحط فيها. ده كده بالنسبة للعجان بتاعنا. طيب بالنسبة للكرتونة بتاعته، هو بيجي في الكرتونة دي، تمام، ومن سوني زي ما قلنا. وهو متوفر منه 3 ألوان، الفضي، الفضي والأحمر والأبيض، تمام. وبيبقى مكتوب عليها بقى اللي هي الاستعمالات بتاعته والسرعة بتاعته، وبيتكلم عنه بشكل عام. بالنسبة للتخزين، وطبعا الضمان بتاعه سنة. بالنسبة للتخزين بتاعه، اللي حابب اللي هو بعد كل استعمال يحطه في الكرتونة ويعينه تمام، اللي مش حابب لا. انا بالنسبة لي بهدله للكرتونة في الفاضي، والجهاز افضل اطلع واحطه تاني في الكرتونة. فبالنسبة لي طريقة تخزينه ان هو في جنب في المطبخ، اعينه بالحاجات بتاعته. طبعا الملحقات بتاعته بتيجي كل قطعة فيهم في كيس، والبولة كمان، وهو نفسه يبقى مغلف. بالنسبة لما نيجي نرفع الهيكل ده عشان تغيير السلاح او نرفع البولة، بنضغط كده بس، مرفعش على كده لا، لازم اسمع صوت التكة دي، تمام. والسرعات زي ما قلنا هو 6 سرعات، 6 سرعات. والسرعة السابعة بتبقى من هنا كده متقطعة. دي كانت كده كل حاجة عنه سريعا. هشغله لحضراتكم عشان تشوفوا موضوع السرعات ده، حضراتكم تشوفوه كده عملي. بالنسبة لي بقى في كام عيب كده، هم ممكن ما يكونوش عيوب، بس بالنسبة لي انا شايفة ان هم ممكن يتم اصلاحهم واستبدالهم بحاجة تانية.
موضوع السلك ان هو يتعان كده من تحت دي بتبقى متعبة شوية، لان مش بنعرف نظبطه زي ما كان بالظبط. فلو كانت اللي هي زي نظام الخلاط من تورنيدو، لما احنا بندفع السلك جوه المكان بتاعه بيبدأ زي ما يكون بيتلف على بكرة داخلية للهيكل بتاع الخلاط. فشايفة ان ممكن دي تتعمل تبقى ممتازة جدا. بالنسبة للسرعة المتقطعة، انا شايفة ان هي لو انا هستعملها في حاجة فيها ضغط على البقرة بتاعتي ان انا كل شوية قاعدة اعملها وارجعها تاني، فلو كانت البقرة نفسها نظام دفع لل ان انا اضغط عليها كانها زرار، او ان كان يبقى في زرار صغير هنا، كانت تبقى ممتازه جدا. كمان ان هو من غير غطا، هو لو كان ليه غطا خفيف زي اللي احنا عملناه كده، بس طبعا الغطا ما يكونش ازاز عشان الازاز ما يتكسرش. ممكن كان يبقى اللي هو البلاستيك المقوى، او اللي هو حاجه احنا بنقول عليها باغه، كان هيبقى تحفه جدا. دي كده حاجات سريعه عن الحاجات اللي انا شايفاها من وجهه نظري متواضعه ان هي ممكن تكون عيوب فيه. غير كده هو ما شاء الله عليه زي الفل. في نقطة مهمة جدا، محدش يعني حضراتكم تيجوا تشتروه أو تشتروا أي جهاز اللي في المحل مش هيقول عليها: موضوع التزييت. التزييت بالنسبة للأجهزة الكهربائية زي الأكل والشرب لينا، تستعملوا زيت يكون اسمه زيت كهرباء. آه، موضوع التزييت بقى، بنيجي احنا طب امتى نزيت؟ الأول لما نحس ان صوته اختلف اتغير، بقى خشن شوية، اللي هو علا شوية من هنا، التزييت بيبقى هنا. يعني التزييت هيكون من المنطقة دي كده، من هنا كده، تمام، نقط خفيفة. ونحاول من هنا بس بعيد عن سلوك الكهرباء. هنحاول نشوف اي منطقة يكون فيها قطع معدن زي كده، هي دي اللي هتتزيت. وهنسيبه كده زي ما هو مثلا طول الليل، تمام، ساعة ما هنزيته هنسيبه كده طول الليل، وبعدين هنقلبه تاني يوم بالشكل ده. وهنسيبه طبعا، مش هنحط البولة، لان احنا لو حطينا البولة اي نقط زيت هتنزل في البوله بتاعتنا، احنا مش حابين كده. هنحط فوطه هنا بحيث تكون فوطه مطبخ ما بنستعملهاش للمعجنات او حاجه، عشان تستقبل نقط الزيت الزياده. وبعد يومين ثلاثه نبدا نشتغل فيه عادي، مش هنبقى قلقانين ان ممكن ينقط لنا الزيت في الحاجه اللي احنا هنعملها. انا بقى هستأذنكم هركب فيه اي سلاح من دول عشان اشغله لحضراتكم. مبدئيا اول ما هنشغله هيدينا اللون اللبني دوت. هنبدأ نشغله على السرعة الأولانية، بسم الله الرحمن الرحيم، بتبقى هادية جدا. السرعة التانية بتزيد، التالتة، الرابعة، خمسة، ستة، دي أسرع. الستة هي أسرع حاجة. السبعة بقى المتقطعة اللي بقول لحضراتكم عليها. هو ده كده كان ريفيو بسيط كده سريع عن أعجان من سوني. يا بكون قدرت أفيد حضراتكم ولو بالبسيط. حضراتكم هتوحشوني من الفيديو ده للفيديو الجاي إن شاء الله بإذن الله. أستودعكم من عناية الرحمن وفي حفظ الله ورعايته.